السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك معكم اخوكم حسن العمري من مجموعة ديال فري فور المغرب. دونك ان شاء الله دابا نشوفوا كيفاش غادي نطلعوا واحد لانفونتير ديال واحد لا ماشين لينكس وواحد السيرفر عندنا او نيفو دو لينكس. غادي نطلعوا او نيفو نطلعوا او نيفو ديال الجي بي. دونك كومون اون فا فير باغ اكزومبل انا غادي نختار سيرفر اللي عندي اللي حاط فيه جي بي. دونك هي واحد لا ماشين ديال دونك هو لينكس سيتادير. اون فيت غادي نشوف كيفاش غادي نطلع فيه سميتو غادي نطلع لانفونتير هنايا او نيفو ديال جي بي اي اترافير لا ماشين لينكس. اوكي دونك اول حاجه غادي نفكروا نبداو بها هي غادي نديروا واحد لا ميزاجور ديال لي باكي ديالنا. دونك ابي تي جيت ابديت. دونك هنا تيدير لك واحد الميزاجور ديال لي باكي ديالنا. دونك غادي نتسناو واحد شويه على مثال على خاطرو. دونك سي بون. دونك هنايا غادي ناريتي لا فيديو على مثال سميتو ابي تي جيت ديالنا. اوكي دونك جو بونس دابا راهي سالا. دونك مثال دابا اول حاجه غادي نديرو انستالاسيون ديال واحد لو باكي ديال فيزون انفونتور اللي كاين فيزون انفونتور اللي كاين او نيفو ديال لي ليان. دونك انستال فيزون انفونتوري تيري اجنت. دونك ساو دونك هو نورمالمون غادي يكون بحال هكا. دونك سويتي فو كونتيني نديرو له وي. دونك نورمالمون سا فا بروندر دو طون باش يدير لانستالاسيون. Donc voilà. Alors. Alors, c'est que moi, je vais arrêter la vidéo. Donc, je vais la commande parce que donc moi, je vais arrêter la vidéo en attendant ce métier. Elle met 2 ans, ce métier, la commande vient. Voilà. Donc, comme ça. Donc voilà, après ce métier, مسألة سميتو يعني دازت لا كوموند ديالنا. دونك اول حاجه غادي نموديفيو يعني ما تانستالا سميتو لو باكي ديالنا. دونك كاين حاجه مهمه اش نسيت عليها دير هذاك ابي تي جيت ابديت. اوكي دونك ندير ابي تي جيت دونك ابديت. اوكي سو دونك هنايا دابا غادي نموديفيو واحد لو فيشي. دونك بهاد لا كوموند هادي دونك اللي هي الوغ لا دونك اللي هي هادي دونك اللي كنت تيستيشا. دونك هي نانو سلاش او تي سي سلاش فيزيون افونتوري سلاش اجنت اس في جي. اوكي دونك سو دونك ما جيتش بركش عليه بحال هكا. دونك غتجي لهاد لا لين هادي اللي فيها شي سيرفر. دونك ابخي ما دير سيرفر هنايا. دونك غادي تحيد عليك هادشي كامل اخي الكريم اختي كريمه. تحيدو عليك وغادي تكوبي هادي. دونك انا غادي نحيد علينا هادي. دونك انا بويسكو كنت كتبتها دونك هي هادي غادي تكوبي بحال هكا. اوب دونك سيرفر. دونك غدير ليها كومسا. اوب دونك غدير ليها بحال هكا. دونك هادي غادي تحطها بحال هكا. دونك سيرفر. اوكي تساوي مثل alors http c'est واحد simple lien fusion inventory. alors front donc lien fusion inventory comme ça. donc غادي احسن غادي نكتبوه باش يبان لكم. donc point communication point php. اوكي دونك ساو دونك من بعد ما درتي بحال هكا دونك غادي تونجستري علينا هذا الجو هذا. دونك ديري كوم سا هوب. دونك ابري سميتو غادي طابي هاد لا كوموند هادي باش فيزون افونتوري اجنت. دونك جيسبر سا مارش. دونك لينا كاينه سيغتان فيرسيون سا مارش با. دونك نجرب سميتو على واحد لا فيرسيون ديال ريدات ما خدمتش به. دونك ندير فيزون افونتوري اجنت. دونك هادي باش يديماري لنا سميتو فيزون افونتوري دون مانيير تري كوريكت. اوكي دونك غادي نتسناو سميتو على ما طلع لينا. لان كنت ديجا جربت هادشي على ريدات كنخدم منها ولكن هاد لا كوموند ما خدماتش ليا في فيزون افونتوري اجنت. دونك سكيل في سي كو لانه كان يديماري اوتوماتيكمون مع ريدات. دونك من بعد ما درنا حنا بحال هكا. دونك شنو غادي نجيو دابا. دونك غادي نجيو لهنا اورديناتور. دونك ما نجيو اورديناتور هنايا كيما تشوفوا ها هي لا ماشين جي بي هي طلعت لينا. دونك غادي تجبركش على جي بي كوم سا. دونك ما غاديش تبرك على جي بي كوم سا. دونك سميتو ها هي لا ماشين طلعت لنا. دونك ها هي اورديناتور. دونك هو لو نون ديال لا ماشين نيش هو سميتو جي بي اي. دونك هنا بالنسبه ليا نقدر نهضروا في هادشي من بعد. دونك ريسبونسابل تكنيك تقدر تقول له مثلا هو جي بي. دونك شكون هو ريسبونسابل تكنيك ديال هاد الماشين هادي الا بقات فيها شي مشكل. اوكي جروب تكنيك مثلا تقول له هو جروب ايتي. دونك هو الجروب ديال ايتي. بالنسبه لليوزاجي دونك هو داخلين بنمرو سيستم ديكسبلوطاسيون كيما تشوفوا هو ولا عندنا ديبيان. دونك جي ان يو لينكس 8.5. دونك هو اون فيت حنا كل ما تزاد عندنا ماشين كل ما تزاد عندنا في سيستم باردون ديكسبلوطاسيون جديد كل ما تكلاس علينا. اوكي دونك ابري تقول لك هي فيرسيون دو سيستم ديكسبلوطاسيون هي 8.5 هذاك كانت عندها علاقه مع ويندوز. دونك كيما تشوف هنايا ادر. دونك هنايا هادي عندها العلاقه. دونك هادي سيري دو فيموير. دونك هنا بالنسبه لي فوليوم
دونك هي تتقول لك راه هي ديف، دونك راه هي تتقول لك 10 ميغا، تتقول لك هي ديف اس دي ا، دونك هنايا البارتيسيون ديالنا. هي تتقول لك راه هي الطي توتال جو بونس راه هي شي 10 جيجا، وحنا مستعملينها شي 3 والله ما بقيتش عارف شحال حنايا شحال مستعملين منها. دونك هي بورسونتاج ليبر اللي هي 83% هي 7 تقريبا شي 7 جيجا. اوكي سو هنا كما تشوفوا هنايا سيستم دو فيشي اللي هو اكس تي 3. دونك بيان سور راه كاينين بزاف ديال لي سيستم دو فيشي بحال انترفيس او نيفو ديال ويندوز، راه كاين اكس تي الاكستندد 4. سو دونك هنايا عاوتاني عندنا واحد بارتيسيون وحده اخرى سميتها دي. دونك هنا عاوتاني تيقول لك هما لي لوجيسيال اللي انستالاو اللي مانستالين هنايا. دونك هو تيقول لك راه هي شحال كاين 381 لوجيسيال. دونك هو تيقول لك راه هو كاين 381 لوجيسيال بيسكو بيان سور انا جو بو باسكولي باغ لا. دونك انا باش نشوف هذاك 381. الوغ اون فيت الا مشينا لوجيسيال هنايا دونك جو بونس غادي نلقاو هنايا هي. دونك فوالا دونك راهي تكلاساو لنا لي لوجيسيال اللي مانستالين عندنا او نيفو ديال هاد لا ماشين لينكس عاد الاخرين ديال ويندوز. دونك هنا في المجموع كاين عندنا 390. اوكي بالنسبه لورديناتور غادي نرجعو ليه دابا. دونك غادي نرجعو ل جي ال بي. دونك فوالا دونك بالنسبه لي بوغ ريزو تيقول لك هو عنده واحد بوغ ايثرنيت زيرو اللي هي عنده لادريس اي بي 292.1.6. دونك فوالا عنده واحد لوب باك دونك 10 ميجا بيت دونك انسي دو سويت. اوكي جيستيون دونك تقريبا كامل. دونك هادشي راه هي تكون جيستيون. دونك انا الا بغيتي اجوتي دي زانفورماسيون كونسيرنون دي جيستيون فينونسيير هادشي هنا ما حنا ننزل هادشي ما تندخلوش فيه. ولكن ان توكا الا كان شي معلومات جديده الا كان شي كونطرا دو سيبور نكليكو اجوتيها انسي دو سويت. دونك هنايا دي ريزيرفاسيون كاين شي واحد بغى يريزيرفي هاد السيرفور باش يخدم عليه شي ساعه ولا ساعتين انسي دو سويت. دونك هنايا فيزيون اجون. دونك هنا تيقول لك راه هي امبوسيبل دو جوان لاجون نورمالمون مثلا هذا ستاشو. دونك هنا جي ال بي اي دونك 2016 دونك ها وقتاش طلع لنا لاجون. دونك انسي دو سويت. دونك نورمالمون واخا يطيح لاجون هذاك لا ماشين راه تتبقى طالعه. اوكي دونك نورمالمون راه هو لاجون راه بالنسبه لينا راه هو طالع يعني بويسكو هو طلع لنا لا ماشين دونك راه هو طالع. اوكي دونك هادو سون دافورماسيون ديال لي زامبور انسي دو سويت. اوكي n'importe ainsi de suite. Donc voilà, donc هذا ما كان بالنسبه كيفاش نكونفيغوري واحد لانفونتير ديال واحد لا ماشين لينكس. Donc si vous avez des questions n'hésitez pas. Donc ça fait un grand plaisir de répondre sur vos questions. Donc voilà هذا ما كان لينا نقول لكم في هذه الحلقه هذه. دونك نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الجايه مع فونتير جديد ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.